تاكل من هدول ال candies، عم تاكل من ال candy سكاي، عم تاكل من ال candy، عم تاكل من ال candy، وانا عم بشرب عصير للاسف. ايوه هذا عصير، لا هذا تبعي، وين تبعك؟ ماتوا والله بيطلع لي حية، هلا هلا بيطلع لي حية او صرصور او اطرش هنيك. Wow شوفوا شوفوا، بس المية الخضراء الوسخة ما حلوة، اما هيك الاجواء اللي هنيك عند الحجر اللي عم ينزل منه مي كثير حلو. اما المي الاخضر أنا في الضحكة دي بحبك يا عمري القلب، مش العين بعدك حدا، ما في حدا يفتح. شايفيني؟ المريخ، انا فرن المريخ. هي تبعتي، هي كلها انت شفتيها. انا هيك حرية مكان وجيب لحالي انت، انا حرة. كل هذا الفيديو ما فيديو. الو bye. هذا العصير تبعي نشوف. طب وين شرب لي اياها؟ وين شرب لي تبعتي؟ ايا ما خليتوا العصير؟ والله لا اشرب من هذا العصير، هذا صار الي، هذا الي صار، هذا الك وهذا الي انا، هذا العصير صار الي. دادا وين الكاسات؟ دادا بدي يصير عصير لسه ما بقدر. رح اجيب كاسات. جبت الكاسة. لا هي إلي. أيا لا أيا هي إلي، ما بصير. افتحوا هي عطونا الثانية تبعت آية. ايه كتير. جيبينا لهون. يو جابت الكاسة بس عشان تحط ال candy. ما تخليني اخرجيكم. يو جاب الصير. شو صار؟ اجري. حتضرب الأرض الجبال القريبة. أمي لما أقعد قاعدة ارجع قوم يكون اجري تكسرت. طوطو أنا مامي شو شو؟ تاي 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 ناي. أو ماما أنت أنت صرت رح تجي؟ وين؟ خلاص بحصل. أنا بدور على صوتي. يوه، أنا ما زبطت من هون، رحت لهنيك، رحت لهنيك. أنا رايحة هذا ما بعرف شو اسمه. يا ما أحلى الأجواء. لا ما هو الحين خليني أروح أسبح. يو افتحوا كلمة كلمة كلمة. يا بابا.